قطعت فترة صرت كيف ما اطلع على الطريق بتخيل عالم جثث على الطريق. كل شيء أسود صار بحياتي، وفكر بالانتحار مش مسحة. قطعت فترة صرت كيف ما اطلع على الطريق بتخيل عالم جثث. يكون ماشي ما يكون في شيء على الطريق، فجأة هيك بلش صرخ بنص السيارة لأنه بتخيلها جثة أو بتخيلها حدا بدنا نساعده. اشتغلت كثير على الموضوع لأقدر اتخطاها بس بعدنا لهلا. أربعة آب أظهر كل شيء أنا موجود بحياتي أنا ما كنت عارف فيه. رجع جاب كل ذكرى الحرب من أولها لآخرها، جابها مثل كأنه امبارح. كل ما يطلع صوت ويطلع ويرجع من بعدها هالمناسبات ويفرقوا هالناس، وأنا كل ما يفرقع في مرة طلعت وقفت على البلكون عندي على البلكون صرت صرخ لهم بليز وقفوا. كل شيء أسود صار بحياتي، وفكر بالانتحار مش مسحة. خلص ما بدي شيء بقى من الحياة، فلنوني منها بس حدا يشيل لي هالوجع اللي موجود جواتي. كيف واحد عم يمرق بذكريات حرب كان عمره 8 سنين عم يرجع يمرق هن ذاتها للخبرة حد ذاتها بعد 30 سنة.